هو المايك بس دلوقتي، الكاميرا لسه شوية لما ناخد على بعض. أهلا واضح، أنا حورية فرغلي. لا أنا اسمي حورية، سميت حورية على اسم جدتي، فهما كانوا بينادوها بيقولها يا ديدي، فلما أنا جيت وسموني حورية فبقى اسم الدلع بتاعي من أهلي كلهم ريرات، وبابي الوحيد اللي بيقول لي يا بسبس. كنت زمان وأنا صغيرة بتكلم وأنا نايمة وبمشي وأنا نايمة، بس بطلت الحكاية دي. يعني اكتر شخصيه شبيهه ليا جدتي، حتى اسمي على اسمها، يعني جسما شكلا اتيتيود كله شبه جدتي الفروسيه، وما زلت والرمايه والسباحه. يعني بشرب خل، في حاجة صعبة كان نفسي أعملها بس غصب عني كنت هوصل لها، بس بسبب الحادث بتاعي ما عملتهاش، إن أنا كنت أروح الأولمبياد، بس بسبب الديسك اللي جالي في ظهري فما قدرتش أعملها. عايزة أطول شعري بس أنا للأسف أنا قصيته عشان العملية نص وقع، فعايزة يطول تاني. ربنا يخليك يا رب. ميرسي. قرآن طبعا. شكرا. واضح.